نحن حكينا سابقا عن غسالة الصحون، عدم تنظيف الصحون أو عدم عمل الرشاشات فيديوهات سابقة، وحكينا كمان عن مكثف المحرك، عدم دوران المحرك. أنا بالشرح في كتير عالم عم تسألني ما أسباب إنه عدم التنظيف أو عدم عمل الرشاشات، مع إنه أنا كتير حاطط فيديوهات. وهذا الفيديو حيكون ما لنا حاكين عنه سابقا. بالتعليقات أنا عم بكتب عن آه، ميتور اللي هو اللي بيحول المي أو بيحول ضغط المي لرشاش معين، التحتاني أو الفوقاني. خليكم مع نهاية الفيديو، رح أحكي كم نقطة كتير أساسيين عن غسالة الصحون وعن عدم التنظيف أو عدم عمل الرشاشات. بداية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مثل ما حكيت ببداية الفيديو، نحن حاكين عن برجع بدي احكي كم نقطة حاكين عنهم، وححط فيديوهات بالوصف. عدم عمل رشاش من الرشاشات، وانا كمان حاطط فيديو كيف نفحص الرشاشات، نعرف اي رشاش اللي ما عم يشتغل. بداية اذا كان رشاش فوقاني او تحتاني لازم نفحص الرشاش داير من داره اذا في انشقاق او في كسر او شي. ثانيا عنا بيجي البوري اللي بيجي قلب الغسالة، بأخذ من الرشاش التحتاني للفوقاني. كمان هذا لازم نفحصه، نشوف الجوانات تبع الدرج الفوقاني بيجي عليهم جوانات مثل هدول مشان يدخل الرشاش، بنشوف اذا عليه مهري او عليه كسر او شي. وحكينا عن المحرك، في حال عدم دوران المحرك السبب المكثف الموجود بيكون على المحرك، او كمان في اسباب تانية على المحرك. هي لحالة رح تكون بفيديو، بدها شرح كمان مشان ما اكون مطول عليكم كتير بالشرح. هلا مثل ما قلنا، بداية بنفحص الرشاشات فوق وتحت، الجوانات تبع الرشاشات، ما يكون في كسر، ما يكون في شعر بالرشاشات. عنا المحرك، حكينا كيف نفحص المحرك او نتأكد انه شغال المحرك موتور الضخ لحال. يعني هون عندي انا 3 موديلات موتور ضخ، مثلا موتور ارتشليك هذا. عندي الميتور الضخ لحال، وعندي هذا الميتور اللي بيجي هو اكتر من نوع حاليا متواجد بين ايدي، نوعين. هذا بيبقى باسفل الغسالة، الصحون تحت الفلتر تماما. ارنتو طبعا بدنا نقلب الغسالة، انا حاكي ببعض الفيديوهات بدنا نقلب الغسالة رأسا على عقب. بيجي بس نقلب الغسالة بيجي بسفل الغسالة محطوط على الحوض. طبعا له 3 براغي، بيجي بعد ما نفك الفلتر، بعضهم منهم 90% منهم بيجي بعد ما نفك الفلتر اللي يبقى داخل الغسالة، بيجي له 3 براغي. بنفك البراغي تبعهم بعدين بنقلب الغسالة. هذا الميتور عمله هو الميتور هاد، مثل ما شايفين مع هالموديلين هدول، هو اللي موصول مع السخان. طبعا فينا نغيره من هون او نغيره مع السخان في حال هذا السخان في عطل. ما في عطل السخان ما في داعي نغيره كامل. عمل هذا الميتور يلي هو بوزع المي، توزيع ضغط المي بين الرشاش التحتاني والفوقاني، يلي بسكر على رشاش وبيفتح على رشاش او بيعطي ضغط خفيف او ضخ قوي. بيوزع منسوب المي. اذا بتكونوا قاعدين قدام الغسالة بتسمعوا ضخ المي شلون عم يقوى ويخف يقوى ويخف، وهو سبب بيكون في عندك ميتور. طبعا مو كل الغسالات موجود فيها هذا الميتور. انا اسف كتير، في عالم عم تتضايق مني، عم يقولولي انك عم تطول بالشرح وهذا، بس في بعض العالم ما عندها فكرة. اللي عم يتضايق مني بعتذر منكم جميعا، يعني انا بس اللي لازم اشرح، في عالم ما عندها فكرة نهائيا وعم تتكلف بالتصليح، وقت عم تصلح على ايدها عم توفر على حالها، مصروف صاير غالي، تصليح غالي. هلا بداية كيف بدنا نفحص الرشاشات؟ الرشاشات أنا في طريقة معلمكن عليها، كيف نحط الساري، كيف نساوي الساري مشان نفحص الرشاش. عفوا مشان نفحص كل شي من عن طريق اللمبة، إشارة اللمبة. طبعا الرشاش بنحطه في عنا رقم 1 2 3.
فينا نعطيه كهرباء فورا كهرباء نظامي 220، بس الأفضل إنه عن طريق اللمبة في حال إنه كان في عطل أو في شي ما يضرب. شوفوا معي هذا عاطل، عطيته كهرباء ما عم يفتل. هلا هاد صدقا أنا ما عندي فكرة إنه عاطل أو لا، ماني مجربه قبل، ما عم يدور. بس هلا دار. او بعض منهم بيجي موديله هيك. هلا بدي اشوفه، بدي افحصه قدامكم. شايفين هلا عم يعطي ضخ لواحد ومسكر على الثاني. نسمع الطاقة تبعه، اذا عطى طاقة تانية معناتها هو هذا الموديل، هيك موديل هذا الرشاش هيك. هلا احتمال احنا نفتح الغسالة بهذا الوقت نلاقي رشاش واحد عم يفتح. نشوف واحد غيره. لا، مثل ما شفتوا معي هداك في عطل. انا صدقا ما عندي فكرة انه عاطل او لا. هيك لازم يفتر الرشاش. هداك كتير طوال. شايفين معي عفوا الميتور تبع الرشاش عم يسكر بقرنة وبيفتح، عم بيعطي قرنتين للرشاشين لفوق ولتحت. هداك عاطل معناتها ما عم هذا. وفي عندي موديل تاني اللي هو هذا اللي بدي اجرب لكم اياه. كمان بدنا نحط على 2 و3. شوفوا معي هذا الموديل الثاني. هذا هو ميتور ضخ الرشاشات اللي انا بقولكن عليه وقت تسألوني بالتعليقات. في حال ما كان شغال مثل ما شفتوا معي هذا الاولاني. طبعا واي شي شايفين هاي حطيت لكم الاثنين عليهم كهرباء كيف هذا عم يفتل وهداك واقف. هذا السبب اللي بيخلي الغسالة ما تنظف، ثبت درج من الدروج ما ينظف فوق او تحت حسب هي وين بيعلق. هيك مثل ما شايفين معي انا الاثنين واصلون هلا. حتى هذا حقيمه. اسمعوا صوت المتور. هذا لاغي. هلا دور. رجع علق. هذا السبب اللي بيخلي الغسالة ما تنظف. غسالة الصحون. بعتذر كتير اذا عم طول. اي سؤال بدكن يا فيكن تسألوا بالتعليقات بالقناة، وان شاء الله قد ما فيني عم حاول جاوب. شكرا كتير لكم على المتابعة. ارجو اللايك للفيديو ليستفاد اكبر عدد ممكن. اللي مو مشترك بالقناة يشترك بالقناة، وان شاء الله بيستفاد الجميع منها.